السلام عليكم، مرحبا بكم في جامزاير. Eh ben oui, c'est la première vidéo درناها لكم باش نسيليبريو معاكم 110 abonnés. درنا قريب، ما ماشي حاجة كبيرة mais خمل والو. Donc voilà, on va voir la première personne جامزاير اللي ما يشبه كي يكون مور ال PC. Voilà, نقدمكم بيبس كيف يشبه جامزاير. Voilà, السلام عليكم. Voilà, داكم يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة vraiment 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 مع كاع الناس اللي كانوا نقولوا عاونوني، داروا لي j'aime، بارطاجي الفيسبوك تاعي كل. Vraiment هذا العام كان سخون بزاف، vraiment السخانة كان دايرة حالة امزية، كاين الناس عاونوني كلش طفالي الحرارة اللي كانت في راسي. على كل حال حبيت نقول برك يعني هذا العام جاونا des idées شابين و des idées عيانين، donc درنا حاجة شابين، حاجة مش شابين، à part ça ما تخلعوش منها. وحبيت نقول برك نسيليبريو معاكم كما نقولوا les 110 abonnés، حاجة top بزاف. Donc ان شاء الله تاني كما نقولوا هذا العام نديرو بزاف les idées شابين. Donc voilà, نديرو des idées، نديرو حاجة choc، حاجة électrique، كما نقولوا حنا نديرو حاجة بزاف explosive، و bien sûr كاع و bien sûr حاجة نديرو حاجة bizarre. À part ça يعطيكم الصحة vraiment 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 لي تشوكو مني، وان شاء الله العام الجاي نديرو حاجة اخر منها ونديرو حاجة واو. Voilà, حبيت نقول تبارطاجيها la guilde تاعي la Deadly Boss، انا هو شيان بينك. Donc ان شاء الله la guilde تاعنا ça va up vraiment au maximum. Donc بارطاجي الفيسبوك تاعي، و bien ما تنساوش كاين جيم داير les tutoriels et tout pour les jeux vidéo، حاجة جديد وكلش. وكاين WoW Algeria dédicacé pour les joueurs World of Warcraft, Hearthstone et LoL bien sûr. يعطيكم الصحة، نسلم بزاف بزاف كامل، بزاف بزاف على الجماعة كامل. كم زينو comme Zodiac, Pink Floyd, Game Algérien, Cactus, ميمو طويل. Bon, ما نعرف مش نفوتهم، mais على كل حال يعطيكم الصحة ونتلاقاو في d'autres occasions bien sûr. يعطيكم الصحة و bien sûr إلى ملتقى إن شاء الله، à bientôt.